السلام عليكم اعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، سنه اولى بكالوريا علوم تجريبيه وعلوم رياضيه، c'est-à-dire première année baccalauréat scientifique et aussi première année baccalauréat sciences maths بيوف. اليوم ان شاء الله باذن الله جيت باش نخدم معاكم كيف ما طلبوني بزاف ديال التلاميذ في التعاليق. انا نحط لكم كاع التعاريف اللي كيتحطوا في الفرض، حيت ما بغيتكمش بيان سور تضيعوا اي نقطه في الفرض. غالبا ما كيتحطوا جوج ديال النقاط حتى لثلاثه ديال النقاط على التعاريف. جيت اليوم وجدت لكم مجموعه من التعاريف وغادي نشرحهم لكم. هاد التعاريف واحد من هاد التعاريف ولا جوج من هاد التعاريف غتحطوا في الفرض سيغ اي سيغتان، باش هكا ان شاء الله باذن الله تفرحوني وتجيبوا 20 على 20. دونك غنبداو على بركه الله. دونك اول تعريف غادي نبدا به هو انسيديمون، يعني راسب. كيسكو سافيتير انسيديمون؟ Donc un sédiment est un dépôt mobile laissé par les eaux ou bien le vent ou bien les autres agents d'érosion et qui selon son origine peut être fluviatile, glaciaire, lacustre ou marin. Donc ملي كنقول un sédiment c'est un dépôt، donc واحد الراسب اللي bien sûr issu bien sûr par l'érosion، يعني كيجينا من l'érosion d'une roche، soit par l'eau، يعني il y a plusieurs agents, soit par les eaux ou bien le vent ou bien d'autres agents d'érosion. دونك وهاد لو سيديمون هاد الرواسب كيختلفوا على حسب منين جايين لوريجين ديالهم. واش فلوفياتيل ممكن نلقاوهم في لي فلوف يعني في الريفيير في النهر، ou bien glaciaire يعني في الجليد، ou bien les lacs ou bien marin. هذا هو لا ديفينيسيون ديال ان سيديمون. هذا pour premier définition. Deuxième définition, la figure sédimentaire. déjà سمعكم في فيديو اللي ما شافوش ما فهمش الفيغور سيديمونتير راه يرجع لا فيديو ديال الفيغور سيديمونتير. الاشكال الرسوبيه. الاشكال الرسوبيه ce sont des structures visibles sur la face d'un banc sédimentaire. Elles sont des indicateurs du dynamisme de la sédimentation. les figures sédimentaires les figures sédimentaires هما عباره عن اشكال او بيان دي ستراكتور جيومتريك، اشكال رسوبيه او اشكال هندسيه كتكون على السطح ديال لي روش سيديمونتير، كتكون على السطح ولا الانتيريور ديال لي روش سيديمونتير. وهما سو سون دي انديكاتور، يعني واحد المؤشر على لو ديناميزم الديناميه ديال الترسب، يعني كيعطيونا السرعه ديال التيار، سواء كان تيار مائي ولا كان رياح ولا انسي دو سويت، وكيعطيونا حتى لو سونس الاتجاه ديال هذاك التيار او بيان لو كورون. يعني هذا هو اللي كنقصد بالديناميزم دو لا سيديمونطاسيون، يعني الديناميه ديال الترسب. دوزو troisième définition les rides. déjà شفنا les rides ce sont des ondulations، هي عبارة عن تموجات se trouve à la surface des sédiments موب. غالبا هاد التموجات كنلقاوهم في بيان سور في الصابل، كنلقاوهم على الرملة هكا كيكونوا مرسومين على شكل تموجات dû à un agent de transport soit le vent ou bien l'eau. الا كانوا في الصحراء غيكون لاجون هو لو فون هو الرياح، الا كانوا في لابلاج راه غيكون لاجون دو ترونسبور هو لو. المهم هما عباره عن تموجات. وشفنا قلنا راه شفنا دو تيب، لي غيد سيميتريك و لي غيد اسيميتريك، تجاعدات شفناهم. هذا لا ديفينيسيون ديال لي غيد. لي فونت دو ديسيكاسيون. Les fontes de dessiccation sont des traces d'origine climatique dues à une augmentation de température pendant leur formation. بالنسبة لهذا النوع ديال les figures sédimentaires، les figures sédimentaires sont des traces، هما شقوق تيبس، هما دليل على انه سبب، هو دليل على الجفاف ديال ديك المنطقة بسبب ارتفاع درجة الحراره. هذاك الارتفاع ديال درجه الحراره كيعطيني تبخر ديال واحد الماء، ومنين كيتبخر هذاك الماء كيعطيني واحد الاشكال دي فيسور. هاد الاشكال هما سكون ابل لي فونت دو ديسيكاسيون، هما شقوق التيبس. هذا دليل على ارتفاع درجه الحراره في ديك المنطقه وجفاف ديال ديك المنطقه بعد ما كان بها ماء. هذا بور لا كاتريام ديفينيسيون. نوزو ديفينيسيون الاخر اللي هو لا ستراتيفيكاسيون انتر كوازي، التطبق المتقاطع.
تطبق المتقاطع la définition ديالو est une organisation l'été avec les fines couches obliques par rapport aux joints de stratification. Les couches les plus jaunes, pardon, les couches les plus jaunes, les couches les plus jaunes recoupent les plus anciennes. بالنسبة للstratification entre croisées واحد l'organisation ou bien des couches des fines couches obliques هي عبارة عن مجموعة من الطبقات اللي كتكون دقيقة وكتكون اوبليك يعني كتكون متقاطعة مع بعضها البعض كتكون متقاطعه باغابوغ داك السطح كيبان لك واحد التقاطع. هذا جا شرحت لكم الستراتيفيكاسيون. وبالنسبه للستراتيفيكاسيون اونتر كوازي هذا دليل على ان هذاك السرعه ديال التيار ماشي ما كتكونش ثابته كتكون متغيره باستمرار. داكوغ. ولي كوش اللي كيكونوا لو بلو جون اللي كيكونوا هما الاحدث كيقطعوا لينا لي كوش اللي كيكونوا لو بلو انسيين اللي كيقطعوا لينا طبقات اللي كيكونوا اقدم. هذا pour la stratification entre croisées يعني ce sont des fines couches obliques par rapport aux joints de la stratification où les couches les plus jeunes recoupent les plus anciennes. وهذا دليل على ان هنا الوسط كيكون غير كيكون واحد الاضطراب في الوسط واحد الوسط اللي هو مضطرب يعني السرعه ديال لو كورون كتكون ما كتكون فاريابل. هذا pour la stratification entre croisées. ندوزو لي غران ايموس لويزون اللي هو الاو ال ممكن نضيفوها بين قوسين دير ايموس لويزون. Ce sont des grains transparents à facettes bruyantes et avec des arrêts usés. Leur durée de transport est lente. On les trouvait dans les dépôts latéraux. بالنسبة لي غران ايموس لويزون هما دي غران اللي هما شفافين داكوغ avec des arrêts usés عندهم اضلع اللي هما كيف ما كنقولوا بالنسبه لي غران ترونسبارون تيعطيونا اوتوماتيك باردون كاشاره. بالنسبه لي غران ترونسبارون اللي كيكونوا شفافين تيعطيونا ان لاجون دو ترونسبور هنايا راه هو لو داكوغ. بالنسبه لا ديوري دو ترونسبور هنايا لا ديوري دو ترونسبور ديالهم اي لون كتكون مده ديال النقل ديال لي غران ايموس لويزون كتكون طويله. اوتوماتيكمون بان المده ديال النقد ديالهم كتكون طويله ما كيوليو غير مزوات ما كيكونوش بهم زوايا الاضلع ديالهم غير مزوات لي زاغي يوزي ما كيكونوش مزوات داكوغ. او لي تروفي دو لي ديبو غالبا ما كنلقاوهم في لي ديبو ليتيرو يعني كنلقاوهم في لا بلاج داكوغ. هادو بور لي غران ايموس لويزون. دوزو دابا لي غران ار ام لي غران رومان ممكن ديروا بين قوسين روما. لي غران روما لي غران روما لي غران سو سون لي غران روما يعني دائريين الشكل ديالهم دائري. سو سون كاضافه سومي ترونسبارون كيكونوا نصف شفافين ا دي زاري يوزي ترونسبورتي بار لو فون. بالنسبه لاجون دو ترونسبور باردون لاجون دو ترونسبور ديالهم هو لو باردون هو لو فون هو الرياح. وغالبا فين كنلقاوهم لوغ ميدي دو ترونسبور اي ديزيرتي كنلقاوهم في الصحراء داكوغ وفي لي طورال يعني في لا بلاج. هادو بوغ لي غران روما. ندوزو لي غران ان او بين التعاريف اللي كتحطو كذلك. لي غران نون يوزي سو سون دي غران ترونسبارون اونغولو هما عباره عن دي غران اللي هما كيكونوا شفافين كيكونوا اونغولو يعني بهم زوايا داكوغ. والاضلع ديالهم كتكون حاده دي زاغي ترونشون لوغ ديوري اوتوماتيكمون ملي كيكونوا اونغيلو بهم زوايا اوتوماتيكمون لا ديوري دو ترونسبور كتكون كورت حيت اشاك فوا هما كيوقع لهم ترونسبور راه كيوقع لهم ايغوزيون. بما ان الترونسبور ديالهم كورت يعني المده قصيره اوتوماتيكمون هذيك لي زونغل ديالهم هذوك الزوايا كيبقاو هذوك الزوايا. ولكن الا تعرضوا لمده طويله للحد كيتحيدوا ديك الزوايا. هنايا بانهم تعرضوا لمده قصيره ديال النقل اوتوماتيكمون غيكونوا اونغولو avec des arrêts tranchés. لوغ ميليو دو سيديمونطاسيون غلاسيير او بيان فلوفياتيل يعني كنلقاوهم في الثلوج في وسط جليدي ولا في وسط نهر. هادو بوغ لي غران نون اوزي. تعريف اخرى هادو تعريف ضبطوهم كومبليتمون. واحد من هاد التعريف غتحط لكم ان شاء الله باذن الله. هادو هما التعريف اللي كيتحطوا. دونك دوزو للتعريف الاخر اللي هو الدلتا. Delta, embouchure d'un fleuve qui a une action dominante sur les marées, sédimentation abondante, les dépôts formés de sable surmontés par les argiles.
بالنسبه للدلتا راه قلت لكم ديجا هو التقاء النهر مع البحر، غير هو شكون اللي كيكون دومينون. bien sûr l'action a une action dominant la fleuve النهر ديك الحركه ou bien le courant ديال لا فلوف المياه ديال النهر ولا التيار المائي هو اللي كيكون غالب على التيار البحري. داكوغ هذا هو اللي كيكون غالب اكثر. وفي هاد لي ديبو سون فورمي شنو كنلقاو في الدلتا غالبا تلقاو الصابل سورمونتي باغ دي زارجيل، كنلقاو الصابل الرمل، وكنلقاو كذلك حتى الطين في الدلتا. المهم تعرفوا هو الالتقاء اللي تعرفوا هو امبوشور يعني التقاء النهر مع البحر، واللي تيكون غالب كيكون غالب لي كورون فلوفياتيل على بيان سور دومينون على لي فوغ او بيان لي ماري، كيكون غالب الامواج باردون اللي كيكون غالب قلنا هو حركه ولا التيار النهري تيكون غالب على حركه الامواج. هذا pour الدلتا. l'estuaire حتى هو la même chose, embouchure d'une fleuve et où l'influence de la mer est prépondérant, d'accord. Le dépôt essentiel est la vase formée de sable quartzeux et ou bien de calcaire. حتى هو لا ميم شوز. ليستيور هو التقاء النهر مع البحر، غير اللي كيكون هنا غالب لانفلونس او بيان لا دومينونس كيكون ديال بيان سور لا مير ديال لو كورون مارين هما اللي كيكونوا غالبين، يعني حركه الامواج ولا المياه ديال البحر كتكون غالبه على المياه ديال النهر كيكونوا غالبين. وهذيك النقطه ديال الالتقاء ديالهم تما راه كيتخلط ليا بيان سور لو دوس مع لو سالي. هذا هو سكون ابل ليستوير. دلتا وليستوير بحال غير كنشوفوا شكون اللي غالب، واش مياه النهر كتغلب على مياه البحر ولا مياه البحر كتغلب على مياه النهر. صافي. بالنسبه لليستوير الفورمي ليسونسيال اللي كنلقاو فيه الصابل كوارزو، كنلقاو فيه الرمل وكنلقاو فيه الكالكير. هذا بو ليستوير. فوالا لي ديفينيسيون هادو راه كيف ما قلت لكم واحد من هاد لي ديفينيسيون ضبطوهم راه هما اللي غيتحطوا لكم، ما كاينش حاجه خارج هاد التعاريف اخرين. يعني هادو هما اخر تعاريف. فعلا كاين بزاف التعاريف ولكن هادو هما اللي كيتحطوا. انا كاع التعاريف اللي غادي تلقاهم في الفرد راني حطيتهم لك باش ما تقولش ان الاستاذه ديالنا ما حطاش لينا هاد التعاريف وقالت لنا فوالا راه نقص شي تعريف ولا شي حاجه. حاولت نحط لكم لو ماكسيموم كاع التعاريف اللي يقدروا تحطوا لكم في الفرد. غندوزو التعريف ديال لي ميوندر. Les méandres est une sinuosité très prononcée du cours d'un fleuve ou bien rivière. Les méandres sont des lieux de dépôt particuliers. En effet, dans un méandre, l'érosion se produit sur la rive concave à pente ride et le dépôt bien sédimentation se réalise sur la rive convexe à pente douce. Les méandres واحد la partie من النهر، داكوغ، واحد لا بارتي من النهر كتكون على شكل اس. بالنسبه لهاد لا بارتي من النهر اللي كتكون على شكل اس فيها يعني عندها الديبو بيان سيديمونطاسيون فيها كتكون بارتيكولير، كتكون بشكل خاص. علاش؟ حيت كتكون من جوج ديال الاجزاء. هاد لا بارتي ديال هاد الجزء هذا من النهر اللي على شكل اس كيتكون جوج الاجزاء. الجزء الاول كتسمى لا ريف كونكاف، كتكون من لا ريف كونكاف يعني من واحد الضفه كتسمى الضفه المقعره. لا ريف كونكاف هي الضفه المقعره، والدوزيام بارتي هي لا ريف كونفيكس الضفه المحدبه. بالنسبه لا ريف كونكاف الضفه المقعره كتكون فيها لا بونت غيد، يعني كتكون فيها درجه الانحدار شديده وكتكون حتى السرعه ديال التيار كتكون كبيره. اوتوماتيكمون في هاد لا ريف كونكاف في هاد الضفه المقعره كيوقع ليغوزيون، كتوقع ظاهره الحت. الوغ كو في الضفه الاخرى اللي هي الضفه المحدبه كتكون لا بونت دوس، يعني كتكون درجه الانحدار ضعيفه، وحتى لا فيتاس دو كومون كتكون فيبل، يعني سرعه التيار كتكون ضعيفه. اوتوماتيكمون في هاد لا ريف كونفكس في هاد الضفه المحدبه بيان سور شنو تيوقع. ندوزو دابا شفنا لا ديفينيسيون ديال ميوندر. اون فا فوار مانتونون لا ديفينيسيون دي تراس دي تيراس. بعد ما شفنا la définition des méandres, on va voir maintenant la définition des terrasses fluviatiles الشرفات النهرية. Donc les terrasses fluviatiques ou bien les terrasses alluviales correspondant à une zone de dépôt
هو واحد لا زون فين كيوقع الترسب ميزون بلاس باغ ان كور دو à une certaine période sur les versants de la vallée où il est installé. Les terrasses sont donc des structures géomorphologiques هما عبارة عن أشكال. دونك بالنسبة لي terrasses fluviatiles فيها جوج الأنواع لي terrasses étagées و لي terrasses emboîtées. داكوغ شرفات النهرية المتدرجة وشرفات النهرية المدمجة، يعني تيكون عندي واحد النهر، كيكون واحد الحوض واحد الباسا فلوفياتيل، كيكون واحد الحوض نهري وكيترسبوا ليا فيه لي سيديمون، يعني كيعطيني مجموعة من بيان سور لي سترات، كيكون مجموعه من الطبقات، غير الشكل ديال هاد الطبقات كيختلف على حساب لي بيريود. الا كان لا بيريود مثلا ديال ليغوزيون اي دومينون على لا بيريود ديال سيديمونطاسيون كيعطيني لي بيان سور لي تيراس ايطاجي، كتسمى شرفات نهريه متدرجه. امتى قلنا في الحاله فاش كيكون الغالب لا بيريود ديال ليغوزيون كيكون غالب الحد على الترسب، كيعطيني لي تيراس فلوفياتيل ايطاجي. الوغ كو لي تيراس فلوفياتيل امبواتي شرفات نهريه مدمجه امتى كيتشكلوا ليا هاد لي سترات، هادو مجموعه من الطبقات الرسوبيه اللي كيتشكلوا ليا ملي كيكون ترسب غالب على الحد. داكوغ، يعني هذا هو الملخص ديال لي تيراس فلوفياتيل. دونك كتعرف ليها correspondant à une zone de dépôt mise en place par un cours d'eau à une certaine période sur les versants de la vallée où il est installé. Les terrasses sont donc des structures bien sûr géomorphologiques هما عبارة عن أشكال هندسية constitutive عندها هاد الأشكال الهندسية عندها علاقة بالإبسود ديال لي ديبو لي بيريود ديال سيديمونطاسيون suivi par la période d'érosion tout simplement. ده ce qu'on appelle une terrasse fluviatile. غنشوف معكم اخر ديفينيسيون، ما غاديش دونك اخر ديفينيسيون هو CCT. qu'est-ce que ça veut dire le CCT? Il s'agit d'un niveau au milieu océanique sur lequel le carbonate de calcium CaCO3 se dissout. هو واحد لو نيفو، هو واحد المستوى اللي تيكون في لي ميليو اوسيانيك في الوسط البحري. تحت من هذا المستوى، تحت من هذا لو نيفو هذا الكربونات دو كالسيوم CaCO3 كيدوب، ils sont déçus. D'accord, c'est-à-dire dissociés, c'est-à-dire ils sont dissous. D'accord, كيدوبوا وكيتحولوا. C'est-à-dire lorsque des particules du CaCO3 comme celles qui viennent du plancton atteignent ce niveau, elles sont dissous. D'accord, elles sont dissous هما كيدوبوا. Elles se retrouvent dans l'eau sous forme ionique، يعني كيتحول تحت من هذا لو نيفو هذا اللي هو CCD. تحت من هذا لو نيفو هذا هاد الكربونات الكالسيوم CaCO3 كيتحولوا لا فورم ايونيك، كيتحولوا CA2+ et HCO3-. هذا هو تو سامبلومون CCD. هنا راه غادي نوقف معاكم وغنكون كملت جميع التعاريف اللي ممكن يتحطوا لكم في الفرض. دونك تبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر، واللي مازال ما تابوناش في القناه يتابونا باش اي جديد اي حاجه اي فرض حطيت لكم جديد يوصلكم. وحظ موفق للجميع، واللي عنده شي تساؤل انا راهنا الاشاره، حطوا لي في لي كومونتير، مرحبا بالتساؤلات ديالكم غادي نجاوبكم. وكنتمنى لكم انكم تجيبوا 20 على 20 في الفرض. حتى شي حاجه كيف ما كنقول ما مستحيله، جيبوا 20 على 20 في العلوم وتقول لي استاذ عاونتينا ولو بالقليل. وكنتمنى لكم حظ موفق لجميع التلاميذ والتلميذات، والى اللقاء والى تسجيل